طبعا هو بالنسبه للانسان هذا الفيروس لا ينتقل للانسان. ان شاء الله هنتكلم النهارده عن مرض من اخطر الامراض اللي بتصيب الحيوانات المجتره وكل ما هو ذات الحوافر. وهذا المرض هو مرض فيروسي، مرض الحمى القلعيه، وده منتشر جدا في مصر وبيعمل خسائر كبيره جدا للمربين ونفوق في الحيوانات. وبيبقى من علامات هذا المرض واعراضه انك تلاقي حمى، يعني ارتفاع الحراره بتاعه الحيوان، وتلاقي فيه التهابات في الفم والارجل عند القدمين من تحت، وتلاقي فيه التهابات ظهرت وبثور والنتوءات موجوده في الجلد، والحيوان مش قادر يقف ومش قادر يقوم، وانتاجيته طبعا بتتدمر. اول حاجه عشان تقي الحيوان بتاعك والمربي يكون مطمن لازم يحصن ضد هذا المرض. حصن النهارده، بعد شهرين بالكتير يعمل بوستر دوز. طبعا هو بالنسبه للانسان هذا الفيروس لا ينتقل للانسان، ولكن ينتقل من حيوان لحيوان عن طريق الرذاذ، التنفس. فلذلك يجب عزل من ضمن البروتوكول العلاجي انك تعزل الحيوان المصاب عن بقيه الحيوانات. لكن هذا المرض نون زونيتك، يعني لا ينتقل للانسان. امال اعمل ايه؟ هل اكل اللحمه؟ طبعا، بس لازم يكون طهي جيد جدا، تغلي اللحمه كويس جدا، لان الفيروس بيموت عن 70 درجه، ما بيتحملش الحراره العاليه. طب الالبان برضو امن جدا انك تشرب اللبن بتاع الحيوان اللي عنده المرض. شكرا جزيلا.